خوان السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كيف شفنا مجموعة اخوتي كانت ديال اليوم راه دخل مطوكل، والحمد لله راه ما طلقناهمش. ديما الشدان وديما الشدان. كيف قلت لكم البارحة اخوتي، راه الربعة هو اللي عندي في لاباز، وراه حطيت لكم الربعة اكس توتال. غادي يبقى لنا هنايا الجملي. دوماج ما شديناش لاكان، شدينا غير ربعة ستة في لابلاص، وربعة ربعطاش في لابلاص، ربعة ستة. راه درت اخوتي 250 درهم. بالنسبة لربعة ربعطاش درت 120 درهم. وغادي يبقى لنا بونيس ديال كوارتي ديال تلاتاوية، بونيس ديال كوارتي تلاتاوية. و البونيسات غادي يبقاو لنا هنا بونيس ديال تلاتاوية في الكانتي. لاريفي جات فيها ربعطاش ستة، ربعة تسعود تلطاش. السيسا خوتي راه حطيتو ليكم البارح، قلت لكم ما حطوش هنا، وإنا حطيت لكم ربعة اكس، ربعة سبعة خمسة جوج اكس، ستة ربعطاش تلاتة تسعود. هاهما بقاو لنا تلاتة العيودان هنايا في السلم. و ربعطاش تلطاش تسعود ربعة راه عاطيها ليكم في البرونوستيك. ربعة العيودان ديما راه ربعة العيودان، الحمد لله ربعة العيودان لاباز راه تنجبدوها. وكيف قلنا راه جرينا بالربعة ما جاناش الا كان جا تروازيام، ولينا تخلصنا بالجملي. بالنسبة لهادي غادي يبقى لنا بونيس ديال تلاتة، كون حطينا السيس هنا راه غادي نشدو الكوارتي دي زوردر كيف تتشوفو مجموعين. وهادي غادي يبقى لنا البونيس، بونيس ديال تلاتة، وهو اللي شديت انا خوتي. شديت جوج بونيسات ديال تلاتة، والورقات اللي لعبت كي تنقول لكم لاباز اللي تنحط راه هي اللي تنلعب. وها هما البونيسات اللي طاحو ليا بهاد لاباز: ربعة ربعطاش ستة جوج اكس سبعة تمنية. ولعبت ورقة أخرى لعب فيها خوتي ربعة سبعة، ربعة سبعة جوج ربعطاش تمنية. هادو هما الورقات اللي لعبت بسبعمية وعشرين، وشديت فيهم 117 درهم. دو بونيس ديال تلاتة، دا هو الخلاص ديالهم. لعبناه ب720، وبقى لنا صريف ما ضعناش. هذا هو المهم، ما نتقاسوش. المهم هو الربح. ولايك للعشران، لايك ليكم اخوتي بزاف، تنشكركم بزاف على لي لايك وعلى الدعم ديالكم. وراه ديما معاكم اخوتي حتى للموت ان شاء الله، ديما معاكم حتى للموت. بالنسبه اخوتي للكانتي ديال غدا ان شاء الله، فعندنا 16 بارطون. 16 بارطون اخوتي عندنا في الكورسه ديال الاتلي كورد اغوش بوتيت بيست. الديبار مع 8 وربع لي شوفو دو 7 اي بلوس. المسافة 2850 متر، 44,000 أورو. كيف تنشوفو اخوتي برونوستيك دوي شوفو اللي حط 1 5 11 3 8 15 9 جوج 7 16. بالنسبة اخوتي الكورسات غدا عندنا لو ان مسيو ابريفارد هانديكاب 7 دير دوزيام بروميان ديسكاليفا تروازيام دوزيام. الكورسة الاخرى ديال داير فيها اخوتي دوزيام في 2825 متر. تيبقى الواحد راه مزيان اخوتي. بالنسبة للنيميرو دو تومان دير دوزيام تروازيام كاتريام بروميان هانديكاب 200. لو نيميرو دو اخوتي راه تيبقى تا هو مزيان، دير بروميان في 2625 متر مع 16 بارطون. كوردا كانت ادروات في الدار على كورد اغوش. بالنسبة لو نيميرو 3
غريمولت دير بروميان نافيام تروازيام بروميان الكورسة الأخرى 2800 متر. دابا راه زيدا 50 متر، ولكن خوتي راه تيبقى التروا راه مزيان، راه يتلعب مزيان تروا. بالنسبة لو نيميرو 4 روشار فومي ساتون دير تروازيام في المونتي، زيرو في المونتي، سانكيام في المونتي، سيزيام في المونتي. هاد العاودة خوتي راه ديال المونتي تلاح في السلم وراه ما عندوش عاودة ديال المونتي، راه ما عندهاش في الأطلي. بالنسبة لو 5 هاردي دير ويتيام كاتريام ديسكاليفا سيزيام خوتي. لو نيميرو 5 راه تا هو تيقلب على بلاصتو في الكورسة ديال غدا. الكورسة الأخرى دير سيزيام في 2200. الكورسة اللي قبل منها جا في 2800 مع 16 بارطون وتبلاصة. بالنسبة لو نيميرو 6 لوكنو هانديكاب 7 دير 9 بروميان تروازيام ديسكاليفا في الكورسة الأخرى خوتي 2875 المسافة ديالتها اللي كانت كورسة باش ديسكاليفا. بالنسبة لو نيميرو 7 عندنا إيريك رافان مال دو 7 دير 0 5 كاتريام الكورسة الأخرى ديالتو كاتريام في 2750 متر مع 18 بارطون مع 18 العاودة خوتي ديرها في الكوردا أغوش. وراه تيبقى السبعة مزيان اخوتي، والجوكر اللي راكب عليه راه تا هو مزيان إيريك رافان. بالنسبة لو نيميرو 8 لابويس دير تروازيام نافيام زيرو الكورسة الأخرى نافيام تيتلاحق خوتي هذا 5 بلاص. بالنسبة لو نيميرو 9 مارتينيز هانديكاب 7 دير 12 بلاص بروميان بلاص تروازيام بلاص كاتريام بلاص الكورسة الأخرى دير 5 بلاص اخوتي في 2925 متر مع 13 بارطون. كوردا أغوش جا فيها 5 تيبقى خوتي 9 راه مزيان. بالنسبة للعشرة مونيكلين هانديكاب 10 دير 0 7 9 6 اللوحو 5 بلاص. بالنسبة للنيميرو 11 فرونك اوفري فيميل دو 7 هادي العاودة اللي كتبان ليا خوتي غادي تجي غدا ان شاء الله 2 بلاص، وكاينة غدا ان شاء الله كانتي دايرة 5 تروازيام بروميان 5 الكورسة الأخرى ديالتها في 2400 متر كانت الكوردا أدروات مع 14 بارطون. بالنسبة لو نيميرو 10 نون بيزار هذا الابن ديال بازير جون ميشيل بازير دير بروميان زيرو هادشي في 2019 زيرو ديسكاليفا في الكورسة الأخرى في 2700. وراه ما غاديش يكون ان شاء الله هذا راه ما غاديش يجي، ولكن انا ما تنقدرش ندير 5 بلاص كما قلت لكم. بالنسبه للنيميرو 13 اخوتي لامي هانديكاب 10 دير 6 7 0 الكورسه الاخرى فيها ديسكاليفي 2250 متر مع 15 بارطون كوردا ادروات ديسكاليفا في الكورسه تيبقى في 5 بلاص. بالنسبه للنيميرو 14 لو نيميرو 14 دير 0 تروازيام 0 ويتلاحق خوتي في السلم. بالنسبة لو نيميرو 15 لو بورجوا هو لا باز اللي عندي الصحيح ديال غدا ان شاء الله. تنتمنى ما يخيبناش، غادي يجي بروميان ديجا داير كاتريام ديسكاليفا كاتريام دوزيام تروازيام دايرها في الكورسة الاخرى في 2700 مع 15 بارطون كوردا اغوش. وتيبقى خوتي هو لا باز. هاد لو كان زاد اخوتي راه منحيدوش، هو اللي بغيت نلعب انا في لاباز، واللي بان ليه شي عاود اخوتي بغا يجربيه اخر يجربيه. راه كاين عاودة اخر اللي بغا يجرب شي عاود، انا راه تنجرب عاود راه 3 العاودان تيجيو في لاريفي. خصو غير يجيك في لاريفي راه غادي تشد لاكان ولا بلاصه، ماشي تجربيه ويجيك 5 ولا 4 تصدق ما شاد والو. المهم عاود يجيك لقدام راه تشد، جاك دوزيام راه تتشد لاكان ولا بلاص، جاك تروازيام راه تتشد الجيملي. المهم راه ما غاديش تضيع اخويا في الوراق اللي بغيتي تلعب، هذا هو اللعب اللي تنلعبو حنايا.
ولا دخل الطوكال كيما قلت لكم راه تنلعبوا الطوكال. الا دخل الطوكال غادي نسمروهم بحال اليومانيت راه لعبنا بالطوكال. راه لعبنا بالطوكال اخوتي، راه جوج طوكال. ها هو اخوتي فين حاطينو، شتيه؟ ها هو جارين بيه في لاباز. دوماج ما جاناش، كون جا الجوج راه غادي يدير ديزوردر كتر، وغادي يطيح لنا الديزوردر، يقدر يطيح لنا الديزوردر في هاد اللعب. هاد اللعب هاديك لاباز اللي حطينا. بالنسبة اخوتي للنيميرو 16 فرانك نيفاد، فيميل دو سبتمبر، دير ساتيام كاتريام ساتيام دوزيام الكورسة الاخرى في 2625. وتيبقى حتى لو نيميرو 16 اخوتي راه يتلعب تا هو راه مزيان. برونوستيك اللي حطينا لكم 1 5 11 3 8 15 9 2 7 16. ويشوفوا. وهذه هي لاباز اخوتي باش جارين. ها هي الجيم اللي كانيون بلاصي لاعبين 15 اكس توتال. تيرسي ها هو، الكوارتي ها هو، والكوانتي ها هو. وبون شونس اخوتي للجميع، وتنشكركم على لي لايك. اللي بغى يزيد هاد الورقه هادي يدير فيها 15 11 7 9 1 ورقه وحده يلعبها بالصحه والراحه. شكرا اخوتي على الدعم ديالكم، تنشكركم بزاف. ما تنساوش تابوناو لي لايك، والله يحفظكم ويخلي لكم وليداتكم ووالديكم. شكرا.